السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. حياكم الله وبياكم وبارك لنا في هذا العيد الطيب السعيد، وكل عام وأنتم بخير. حضرات السادة الفضلاء والقادة والزعماء، نتمتع في هذه الليلة المباركة بالاستماع إلى حضراتكم، إلى العلماء الأجلة، إلى الفضلاء الكبار الذين يمثلون مختلف البلدان والجهات والمؤسسات. وأنا أنضم إلى هذه الجماعة الكريمة من شبه القارة الهندية، ويسعدني أن أتكلم بهذه المناسبة الطيبة، وهي مناسبة طيبة لأنها هكذا أراد الله تبارك وتعالى، وأراد النبي صلى الله عليه وسلم أن نحتفل بالعيد السعيد، عيد الفطر وعيد الأضحى، وأن نتذكر سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام، وسيدنا إسماعيل، والسيدة هاجر، وأن نتذكر الماضي الذي ننظر فيه إلى سيدنا يعقوب وسيدنا يوسف، التناتي إلى سيد الأولين والآخرين محمد صلى الله عليه وسلم، المبعوث رحمة للعالمين، الذي أقام الحجة على الناس جميعا، وكان مرسلا إلى الناس جميعا. قد أمره الله تبارك وتعالى بأن يقول للإنسانية كلها، للناس كلهم: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. هذه هي الرسالة العالمية التي قام بها النبي الخاتم المرسل إلى الناس جميعا والمرسل رحمة للعالمين. هذه الرسالة العالمية الخالدة قام بها النبي الخاتم صلى الله عليه وسلم وصحابته الميامين وآل بيته الأطهار، قاموا بها في الجزيرة العربية، ثم بعد ذلك انتقلوا بها إلى قارات العالم، إلى الدولة الفارسية الإيرانية، وإلى الدولة الرومية البيزنطية. وهاتان الإمبراطوريتان كانتا قد اقتسما العالم المتمدن المتحضر إذ ذاك. فلا بد أن نتذكر تلك الفترة المباركة التي مرت على البشرية كلها، ولا بد أن نستذكر قوله تعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. نحن الآن في دور الاستضعاف والاستعباد والتسخير والاستعمال، أصبحنا مستعبدين أذلة مسخرين للقوى الأجنبية الصهيونية والصليبية والمنافقة، فأصبحنا ضعفاء، أصبحنا وقد أصبنا بالذلة والخنوع. فلا بد أن نرجع إلى ماضينا المزدهر، الماضي الراقي، الماضي الكبير الفخم العظيم، لا بد أن نرجع إليه. وإذا رجعنا إليه فإننا إن شاء الله سنجد دورا جديدا وعهدا جديدا، ونجد إن شاء الله مستقبلا نصنعه جديدا إن شاء الله تعالى. فلا بد من الكرة، ولا بد من الرجعة، ولا بد من العودة إلى أصلنا وإلى أصولنا. ونستذكر في مثل هذه المناسبة لأننا لم نصب بما أصبنا به إلا بعد أن تركنا تلك المسؤولية العالمية الإنسانية الراشدة الكبيرة، وأصبحنا متقوقعين، أصبحنا منحصرين، محصورين، ضيقين، مطاردين، مشردين، مهجرين، مقتولين، إلى آخر ما هنالك. نعيش ونحن نحتفل بالعيد السعيد، نعيش أزمات
ونعيش نعيش حالة تعيسة، حالة بئيسة، حالة البؤس. يعني كأننا أصبحنا مكان أولئك الذين كان الله تبارك وتعالى يقول لهم، الذين كانوا أفتؤمنون، قيل لهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض، فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. فإذا كان اليهود هم أصيبوا بالخزي في الحياة الدنيا والذلة وضربوا بالمسكنة وكانوا قد أصابهم عذاب الله تبارك وتعالى، أصبحنا نحن في تلك الحالة التي تنبأ بها النبي صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. وقد اتبع الحكام والساسة والزعماء الحاقدون ضد الإسلام والمسلمين، اتبعوا سياسة الصهاينة وسياسة الصليبيين وسلطوها على المسلمين كلهم، على الأمة الإسلامية من شرقها إلى غربها ومن شمالها إلى جنوبها، وخاصة في الجزيرة العربية التي كان النبي صلى الله عليه وسلم أوصى وهو في آخر أيام من حياته بأن أخرجوا اليهود والنصارى من جزيرة العرب، وكان أمر بإخراج المشركين من جزيرة العرب. ولكن الآن إنما هنالك أناس من العرب الصهاينة المجرمين السفلة القتلة الذين شردوا المسلمين وسجنوهم واعتقلوهم. وكم من العلماء، كم من الراشدين، كم من الصالحين، كم من الطلاب البراء الذين هم في سجون المملكة السعودية وفي سجون الإمارات وفي سجون مصر وغيرها من البلدان. يعني نحن نعيش الآن ذلك العهد، عهد الذلة والخزي والعار. وهؤلاء الصهاينة إنما أصبحوا مصادقين محبين متعاونين مع الصهيونيين في إسرائيل ومع الإنجيليين المسيحيين في أمريكا وأوروبا. وأصبحت القواعد هنالك للصهاينة في الجزيرة العربية. لا بد أن تكون الرابطة علماء الشام، والشام إنما أصبحت مدمرة، أصبحت أنقاضا بعد أن كانت هذه بلاد الشام بلادا مباركة. ماذا حل بها ولماذا حل بها؟ لابد أن ننظر في هذا الأمر، ننظر في أنفسنا وننظر في من سلط علينا ومن كانوا قد أقاموا التحالف من 65 دولة برئاسة أمريكا ليحلقوا في فضاء سوريا وفي العراق ويضربوا ويقذفوا بالقنابل ويضربوا بالصواريخ. يضربوا من؟ يضرب الصالحين، يضرب البراء، يضرب الشعب الشامي المسلم، ضربوا العراقيين، ضربوا الأفغان، ضربوا أهل مصر. هكذا يفعلون. فلا بد من وقفة صامدة ولا بد من موقف موحد لعلماء هذه الأمة. لا بد أن يصل صوت العلماء الأصلاء، العلماء الحقيقيين، العلماء الذين يجهرون بكلمة الحق أمام السلاطين والملوك الجبابرة وهؤلاء العرب الصهاينة الحكام الظلمة المسلطين على الأمة الإسلامية. لا بد أن يجهر لهم لأنهم هم أصل الداء وهم أصل المرض، هم كورونا، هم فيروس كورونا أصلا. ليس هذا الفيروس نشكوه، إنما هو جند من جنود الله تبارك وتعالى. هذا الجند أرسله الله على أمريكا، أرسله الله على إيطاليا وأوروبا، وأرسله على من شاء. ولا شك أننا لا نشاء إلا أن يشاء الله. فهذا جند من جنود الله تبارك وتعالى يعمل عمله بأمر الله ومشيئة الله وقدرة الله ووحي الله. ولكنه يذكرنا أن نعود حتى نكون جند الله وحزب الله، وحتى نحمل كلمة الحق للناس جميعا والعلماء جميعا والعامة جميعا.
لابد أن تعرف الشعوب الإسلامية كم من العلماء في الهند، وأنا أخاطبهم دائما باللغة الأردية، لا يعرفون الصهاينة العرب، لا يعرفون هؤلاء الظلمة القتلة الذين يتحكمون في الجزيرة العربية، ومن الجزيرة العربية الإمارات، ومن الجزيرة العربية هذه الدويلات الصغيرة التي أقامها الإنجليز وأقامها الأمريكان. لا بد أن يعرف هؤلاء العلماء خريج المدارس أيضا، ولا بد أن تعرف الشعوب الإسلامية بأن ما يجري إنما يجري لاتباع سياسة اليهود والنصارى، إنما يجري للاستعباد والذلة والخنوع. لابد إذن من الحرية المطلقة، لابد إذن من أن تقوم الشعوب مرة أخرى. إنما قامت الشعوب ثم بعد ذلك قامت الثورات المضادة، قامت الحملات الموجهة ضد المسلمين. وإنما العرب الصهاينة إنما وقفوا مع بشار المجرم، إنما وقفوا مع السيسي المجرم، إنما وقفوا مع القذافي ومن تبعه المجرمين، إنما وقف هؤلاء الوقحون، إنما وقف هؤلاء الذين خلعوا لباس الحياء والحشمة وقد عرفوا والحمد لله. ولكن بعدما قتلوا وقطعوا، وبعدما سجنوا واعتقلوا، بعدما شردوا وهجروا، عرفوا والحمد لله. لا بد إذن أن تكون هنالك كلمة صادعة بالحق من قبل العلماء، علماء الشام وعلماء البلدان الإسلامية كلها. وهذه الجلسة وهي جلسة المعايدة خاصة من رابطة علماء الشام نباركها، نهنئ عليها، وخاصة الأستاذ سماحة الأستاذ دكتور أسامة الرفاعي وغيره من كبار العلماء الذين هم أمامنا في هذه الشاشة. لعلنا نلتقي بهم إن شاء الله في وقت قادم، في مناسبة قادمة، في أي مكان، في بقعة من بقاع العالم. أرجو الله تبارك وتعالى وأدعو الله تبارك وتعالى أن يجمع كلمتنا على الحق، وأن يجمعنا إن شاء الله لتحرير هذه البلدان الإسلامية كلها، ولتحرير الشعوب الإسلامية كلها من الظلم والاضطهاد وسيطرة الصهاينة العرب بصورة خاصة، قبل أولئك الصهاينة الذين يعملون لدينهم ويعملون لثقافتهم ويؤمنون بالتوراة ويؤمنون بالتلمود. ولكن الصهاينة العرب لا يؤمنون بالقرآن، ولا يؤمنون بالسنة، ولا يؤمنون بما كان عليه سلف هذه الأمة وخلف هذه الأمة. فهؤلاء بعيدون عن دينهم وبعيدون عن المعاصرة التي كانت تتطلب منهم بعض الحياة، وأصبحوا متخلفين ومرذولين، وأصبحوا أصابتهم الذلة وأصابتهم النكبات وتلو النكبات. أعاذنا الله تبارك وتعالى، أعاذنا الله منهم، وأعاذنا الله من حكمهم، وأعاذنا من منافق العلماء، من منافق المفتين، من منافق القضاة الذين أفتوا بأن الجماعات الإسلامية هي خوارج هذه الأمة. أفتوا بقتلهم، أفتوا بتشريدهم وتدميرهم وتقتيلهم. هؤلاء علماء السوء، هؤلاء المنافقون المجرمون الخبثاء إن شاء الله سيحشرون مع الظالمين، سيحشرون مع فرعون وهامان وقارون ونمرود، وسيحشرون مع هؤلاء الظلمة إن شاء الله تعالى. وأكتفي بهذه الكلمة وهي لا شك مرتجلة نابعة من القلب. أرجو أن تعفوني وأن تسمحوا لي وأن تطلبوا لي المغفرة إن شاء الله تعالى. وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.